قلتي معناها c'est vrai، بالرسمي بالحق احنا توا البلاد تونس عايشة عاصمة، العاصمة عايشين فيها. إيه اللي بتقول عليه الست ده؟ ما عادش احنا حتى انا كي نخرجوا ولينا هكا معناها عايشين في خوف. صدقني انا توا bon مثال معناها باش نحكي لكم على حياتي انا الشخصيه. باهي، انا مراة انا معرسه ومطلق عندي برشا والعمر عمري 44 سنه، اخزر وانا أنا لا أفهم كلام أمك. توا presque déjà نخدم femme de ménage، ننظف. انا كنت قبل حتى عندي عائلات، ديار نمشي، كانوا يعيطوا لي. والله انا طالب. يا نهار اسود، انت ملبوس ولا ايه؟ بالحق معناها ولات برشا ياسر معناها احنا عنا مشاكل وبرشا تعرف في رعب ولينا. حتى ريت وليت انا حتى كي نخرج هكا العشية مخر في الليل خايفه. ديروا مش.